السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ اخباركم؟ كنتمنىكم تكونوا باحوال جيدة وعواشر مبروكه جميعا. صراحة الله، ما بقيتش كندير بزاف ديال، يعني شحال الوقت ما درت لا فيديو لا والو، حتى وجات واحد البنت صراحة الله وهي تقول لي: انصاف، علاش ما بقيتيش كتحطي فيديوهات؟ راه غيمشيو لك السوايع ورمضان كامل وانا عكزانه وراني مريضه. المهم جاتني الرواح كورونا، جاتني مجهده وصافي، وليت راني باقا مريضه. ايوا قلت علاش لا، هاد النهار ديال 25 في الشهر علاش ما نشاركش معكم؟ غندير حليوات. قلت المهم نشارك. بصراحة راني بديت عاد بغيت نشاركها معكم. راني دابا كندير حبيبه الجماهير ريش كنحماق عليها، هي الاولى اللي بديت بها. المهم ها نتوما دابا راني بديت كنصايب التفصيل الاول. راه شوفوا شخبط لخبيط. صافي راني درت هنايا، درت البنات، درت 4 ديال البيضات، درت كاس ونص ديال الزيت، درت كاس ديال السنيده، ها جار كتصحح ليا، جوج ديال ال vanille، جوج حومر، 4 د المعالق نيدو. هذا هو السر ديالها، كيجيبها واعرة الصراحة الله. وواحد ديروه تحكوا واحد الحامضه ولا المهم الا عندكم شي نسمه ديال شي حاجة تنسموها بها. صافي هذا هو التفصيل الاول، وغادي نكمل التفصيل الثاني عاد ندير الشكيلات الاخرين ان شاء الله. ما عرفتش المهم، وراني ولا مازال مرونة، مازال ما درت حتى شي حاجة، وداكشي اللي كاين غنشاركو معاكم. وتحية للناس اللي تيحبوني واحد واحد، واللي كيكرهني ما عندي به غرض اصلا، ما كيهمنيش وما على باليش به. المهم هو المشاركة مع الناس الزوينين. اما شوف ايناس هي كتصاوب الحليوه الزين ديالي. صافي يلا ها نتوما معايا. ودابا البنات من بعد ما كملت الحلوة ديال الكوك، هذه راها ديال الحلوة ديال الكوك والسميده، وتفصيل واحد راه هو كيتثقل بالفران. انا غنوريكم التفصيل اللي كيتثقل بالفران. ودابا هنا البنات هي راه تبارك الله ما شاء الله راه كطيب في الفران. هذا الفران ديال الضو، يعني مقربها عند العافية باش تحل، يعني باش تفتح. نتوما ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ايوا صافي دابا غادي نتسناها طيب. شنو هنا كيطيب؟ ايوا هنا دايرة بطاطا الايناس كتسلق لها باش نعطيها تاكل، واخا رمضان راه ضروري هي صغيرة خاصها تاكل. ايوا صافي، ومن بعد ما طيب لي الحليوه ديالي راني جالسة كنتسناها في الكرسي باش ما تحرقش. ايوا صافي هادشي اللي كاين. وهنا راني كنوجد باش نطحن، كنصاوب الحلوة ديال هذا اللوز، طحنته باش ندير البهله وانتم معايا. ايوا وهنا ها هي دي الحلوة ديالي ديال الكوك، هانتوما ما شاء الله كتذوب في الفم رطبه، خرجت ليا جوج ديال الطيس. المهم هانتوما البنات صافي البهله ديالي هي اللي خرجت، شي خرجت راه درتو في الطاسه، وهذه عاد خرجتها هي من الفران. وما نقولكمش الكوزينة كيفاش راها دايرة عندي على واحد الروينه. ها القصعه هي الاولى، ها الروينه شي محلول من هنايا. صافي شوفوا النتيجة، شوف كلشي عندي، كلشي جبدته. ملي كتبغي ديري شي حاجة وناري حتى المصبانه ما قلتهاش، حتى هي درت فوق منها. صافي وعاد دابا شوفوا شحال ديال الروينه. انا كنوريكم داكشي العذاب اللي كيكون من مور هادشي، وما نقولكم شوفوا الطباصل، شوفوا التشطيبه. ايوا صافي شوفوا الطبيصلات خصهم يتغسلوا. ايوا هذا هي النتيجة ديال الروينه. المهم تكون غير المعاونه وماشي مشكل. الحليوه ديالي ديال الكوك بالسميده جات كتحمق فنه معلكه، شي حاجة يا سلام. ومهم ان شاء الله غادي نزيد شي حاجة واحدة اخرى، ولكن ماشي هاد النهار عييت صراحة الله هاد التشكيلة. المهم البنات تهلاو ليا في راسكم، البنات الزوينين اللي كيبغيوني حتى انا كنحماق عليكم وكنبغيكم بزاف. وكان هنا غادي نخليكم، وان شاء الله غادي نكمل حليوات واحد اخرين، ولكن كما قلت لكم عييت ما نقدش دابا نكمل. صافي وان شاء الله الا وليت درت شي حاجة نتلاقاو في فيديو واحد اخر، الا كتب الله نولي نديرو حتى العيد ولا ما عرفت. المهم دابا راني مازال معكازه. ايوا هادشي اللي كاين والحمد لله. دابا كنصاوب في خاطري واتساع، واللهم لك الحمد والفضل. داك العام كنت في الضيق وبزاف د الحوايج. ايوا هادشي اللي كاين. وربي كبير الحمد لله، ما كيشد باب حتى كيشد بيبان، حتى كيحل بيبان. هما الانسان اللي كان قلبو زوين عمر ربي ما غاديش يخيبو، ما يكونش غير منافق ويكون عنده جوج وجوه، سبع وجوه، ما جوج وجوه ما كايناش. ايوا هادشي اللي كاين، خليت لكم الراحة وكل واحد وربي كيخلصو كيجازي على قد القلب ديالو. وتهلاو في راسكم، عواشركم مبروكه جميع.